هاد البلاصة فيها شلالة أوزود اللي جات في الأطلس المتوسط بالضبط في أزيلال. تعتبر هاد الشلالات من أكثر الأماكن الزيارة والأفضل المواقع السياحية في المغرب، وهي أعلى شلالات كاينة في شمال إفريقيا، تقريبا فيها 104 متر. فهي وجهة زوينة للناس والسياح، أكثرية في فصل الربيع والصيف باش الناس تتبرد وتتعوم. التسمية على جهة أوزود من فعل ديال الطحن ديال الحبوب ديال الزرع عند البربر في القديم. كذلك كاين ما يتشاف وما يتشرف في هاد البلاصة اللي تتباع فيها داكشي ديال المنطقة بلدي. في هاد المنطقة بالضبط تيتواجدوا فيها بزاف ديال الأنواع ديال القرودة، بالضبط القرودة المحلية. فما كرهتش الناس تزور هاد المنطقة الطبيعية والبسيطة، ولكن واعرة وزوينة وما تسخاش بها.